الجيش عم بيقوص علينا بالفندق. وزارة الخارجية المركز الخاص بقيادة ثورة 17 تشرين. وزارة الخارجية هي واجهة لبنان للعالم. اليوم أصبح العالم والمجتمع الدولي ملزم بالتعامل مع ثوار 17 تشرين. ثوار 17 تشرين يحتلون وزارة الخارجية. كل ثوار لبنان، كل ثوار لبنان مدعومين، كل ثوار لبنان مدعومين يجوا على وزارة الخارجية. عم نشوف هلا تم حرق وزارة البيئة ووزارة الاقتصاد.